شباب. الآن في كلام في الصف، في كلام في الصف. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. نحن اليوم مع درس مكمل لما سبق. نحن بدأنا في دروس القراءة أو الوحدة القرائية. كان أول درس فيها أسئلة ما قبل القراءة، بمعنى أن هناك أسئلة يجب أن يسألها القارئ لنفسه قبل أن يقرأ. من منكم يتذكر بعض هذه الأسئلة؟ يعني قبل أن أقرأ هناك أسئلة، يعني أنت لماذا تقرأ؟ هذا السؤال لابد أن يطرحه القارئ على نفسه قبل أن يقرأ. نريد الآن واحد يذكرني ببعض الأسئلة التي يجب أن تسأل قبل القراءة، اللي هي عنوان أسئلة ما قبل القراءة. الذي يعرف يرفع يده فقط. تفضل. ما الهدف من القراءة؟ ما الهدف من القراءة؟ عظيم. أريد واحد يقرر نفس الإجابة. ما هو السؤال؟ ما الهدف من القراءة؟ ها؟ ما هو السؤال الذي قاله زميلك؟ ما الهدف من القراءة؟ إذا القارئ قبل أن يقرأ لابد أن يسأل نفسه ما الهدف من القراءة. السؤال الثاني، لا يدك. السؤال الثاني، تفضل. ماذا أعرف عن الموضوع؟ ماذا أعرف عن الموضوع؟ جميل. إذا السؤال الثاني ما هو يا ولدي؟ عمر. السؤال الثاني ما هو؟ ماذا أعرف عن الموضوع؟ والسؤال الأول الذي قاله الولد هذا، ها؟ ما الهدف من القراءة؟ ها؟ ماذا قال؟ ما الهدف من القراءة؟ السؤال الثالث الذي يجب أن يطرحه القارئ على نفسه قبل أن يقرأ. واحد ثاني. تفضل يا ولدي. أين أجد المعلومات التي أبحث عنها؟ جميل. أين أجد المعلومة أو المعلومات التي أبحث عنها؟ جميل. طيب، ثم يأتي بعد ذلك السؤال الكم؟ الرابع. ها؟ ماذا أحتاج لأستوعب؟ السؤال هذا يفيد في إيش؟ ماذا أحتاج لأستوعب؟ ها؟ يفيد استاذ في المكان يهيئ المكان، يجهز الأدوات التي يحتاجها أثناء المذاكرة أو القراءة. ثم تأتي عملية القراءة الفعلية بعد ذلك. اسمعوا يا شباب، عملية القراءة الفعلية هل هي قراءة بصرية أم عقلية؟ يعني هل أنت تقرأ ببصرك فقط أم تقرأ ببصرك وشيء آخر؟ تفضل. جميل. يعني إذا أقرأ بالبصر وبالإيه؟ إذا عملية القراءة قراءة بصرية أم عقلية؟ عقلية وبصرية. نبدأ بالبصر. البصر يحول الرموز إلى من؟ والعقل يقوم بإيه؟ بترجمة هذه الحروف والرموز إلى إيه؟ العقل أنت ترى رموز، تقرأ ألف باء تاء ثاء، الرموز هذه تجمع الرموز صمت الكلام. الكلام بعد ذلك ينقل إلى من؟ العقل ماذا يفعل؟ يترجمه إلى معاني ومعلومات. إذا عملية القراءة هي عمليات عقلية أم بصرية؟ عقلية وبصرية. تبدأ بالبصر وتنتهي بالعقل. إذا يا شباب القراءة عمل عقلي بحت. بعض الناس يظن أنه مجرد يقرأ بإيه؟ ببصري فقط. تمام؟ هل هذا الفهم صحيح أم خطأ؟ خطأ. والفهم الصحيح؟ صحيح. ماذا تقول؟ مو صحيح تقريبا. ليس صحيح، وإنما الصواب هي بصرية إيه؟ هي بصرية إيه؟ عقلية. كلام جميل. واليوم نتحدث عن أسئلة ما بعد القراءة. نتحدث عن ماذا يا شباب؟ أسئلة ما بعد القراءة. هذا عنوان الإيه؟ الدرس. سنطبق في هذا الدرس يا شباب استراتيجية من أنا. سنطبق استراتيجية من إيه؟ من أنا. سأوضح لكم سير هذه الاستراتيجية ثم بعد ذلك نقوم بعملية التنفيذ. طبعا نقسمكم كمجموعات كما هو واضح الآن. الآن أنتم 5 مجموعات. لماذا 5 بالذات؟ الذي يعرف يرفع يده. لماذا 5 بالذات؟ تفضل. عظيم. لأن أسئلة ما بعد القراءة إذا كل مجموعة ستأخذ سؤال. اخترت لها استراتيجية من أنا. كيف سنسير؟ كل مجموعة ستأخذ ورقة. هذه الورقة فيها نقاط. تتشاور المجموعة في هذه النقاط فيما بينها
ثم بعد ذلك يخرج واحد أو تنتخب واحد أو ترشح واحد يتحدث باسم هذه المجموعة، يقرأ على مجموع الفصل هذه النقاط، ثم نطلب منكم بعد ذلك ما هو السؤال الذي يجب أن يطرح ليحدد هذه المعاني. هل فهمتم ما أقصد الآن؟ من منكم لا يفهم؟ إذا سنوزع الآن عليكم الأوراق، كل مجموعة أول نقطة تتشاور فيما بينها حول النقاط المعروفة، ثم ترشح واحد أو تنتخب واحد لكي يقوم بقراءة هذه النقاط على الزملاء جميعا ليشارك الجميع في الإجابة، ونمشي بمجموعة تلو المجموعة الأولى أولا تناقشوا فيما بينكم، يعني هتقرأوا مع بعض ثم تنتخبون واحد بعد يتكلم. يلا تناقشوا. الحين هل يجوز يجاوب عليها ولا المجموعة لا، تجاوب؟ هو يعرض النقاط ونطلب الإجابة من الجميع. يعني المجموعة الثانية اللي تجاوب. نعم، على الفصل كله. المجموعة الثالثة، المجموعة الثالثة، المجموعة الرابعة، كل مجموعة أن تتشاور فيما بينها. طيب يا شباب انتبه معي الآن، وقت معكم 4 دقائق، تشاوروا فيما بعض. أنت مطلوب منكم بعد أن تتشاوروا في هذه النقاط تنتخبون واحد، هيكون يقرأ على الصف أنا كذا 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 كذا، ثم نطلب من بقية الصف أن يحدد السؤال. واضح؟ ممكن واحد مجموعة ما فيش مشكلة، ما في مشكلة، تناقش معهم. تناقش معهم. ها؟ شارك معهم. تناقش معهم. تناقشوا مع بعض. اقرأوا وتناقشوا مع بعض. يلا. بدون صوت. هذه فترة مناقشة بدون صوت. الآن ما زلنا في فترة المناقشة، كل مجموعة تتحاور فيما بينها. طيب أنت تنتهي، هناك مجموعات ولا تنتهي؟ حددوا واحد منكم، من؟ تمام، حددتوا من؟ طيب هناك واحد سيتحدث منكم، من هو؟ أنت؟ وأنتم حددتوا من يا شباب؟ تمام، وأنت من عندكم هذه المجموعة؟ تمام. الآن الجميع يمتنع عن الكلام، الجميع ينظر عندي، الجميع ينظر عندي، انتبهوا. أي قارئ يقرأ مقالة أو درسا أو أي شيء يقرأ بعد أن ينتهي من القراءة سيسأل نفسه أسئلة 5. أي طالب، أي إنسان قارئ في أي زمان أو مكان يقرأ بعد الانتهاء من القراءة يسأل نفسه أسئلة اللي هي عنوان أسئلة ما بعد يعني بعد أن يقرأ سيسأل نفسه. طيب ما هو السؤال الأول الذي ينبغي أن يسأله؟ أنا لن أعرض السؤال الأول الآن، لكن الولد هذا سيتحدث لنا عن صفات، أو المجموعة هذه عن صفات السؤال الأول. من اخترتم؟ تفضل قوم، تعالوا هنا، اقرأ على الصف. هو الآن سيقرأ مواصفات السؤال، ثم بعد ذلك نطلب منكم ما هو هذا السؤال اللي هو لأن العنوان من أنا. تفضل اقرأ. أنا تفصيلات إيضاحية ومزيد من المعلومات، وأساعدك على إتقان فهم المقروء، وأساعدك في التعرف على بعض المفردات أو المصطلحات. فمن أنا؟ أيوة. ما هو هذا؟ ما هو السؤال؟ هذه المواصفات التي قالها زميلكم أريد أن يقرأها مرة ثانية، صوت مرتفع. تفصيلات إيضاحية. تابع. مزيد من المعلومات، أساعدك على إتقان فهم المقروء، أساعدك في التعرف على بعض المفردات أو المصطلحات.
فمن أنا؟ أي سؤال هذا؟ تفضل. هل أنا بحاجة إلى المزيد من المعلومات؟ يعني يقول بعد أن قرأ بيسأل نفسه سؤال: هل أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات؟ إذا ما هو السؤال الأول يا شباب؟ أريد أسمع منكم يعني مجموعة تقول ما هو السؤال الأول؟ هل أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات؟ الولد هذا تفضل، ما هو السؤال الأول؟ هل انا محتاج الى المزيد من المعلومات؟ أحسنت، تفضل يا ابني، ما هو السؤال الأول؟ هل انا بحاجه للمزيد من المعلومات؟ الولد اللي قال في البداية مليء السؤال، يبقى السؤال الأول هل أنا ها؟ بحاجة إلى المزيد من المعلومات؟ هل أنا بحاجة إلى المزيد إلى مزيد من المعلومات؟ من المعلومات؟ هذا هو السؤال الأول. طيب إذا هذا السؤال الذي ينبغي أن يكون صفاته ما قرأه زميلكم عليكم، اللي هو السؤال. انظر يا ولد، ما هو السؤال؟ هل انا بحاجة إلى المزيد من المعلومات. ما هو السؤال يا ولدي؟ ها أهو، ها شباب شباب، أنا بحاجة إلى أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات. المجموعة هذه. أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات. إذا السؤال الأول من أسئلة ما قبل القراءة ما هو يا شباب؟ هل أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات؟ شكرا لك، تفضل. لحظة، بعد أن يسأل القارئ نفسه هل أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات، لابد أن ينطلق إلى سؤال آخر بعد أن قرأ. إذا هناك سؤال ثاني. السؤال الثاني له مواصفات أيضا، سنستمع إليه من المجموعة الثانية. هل اخترتم واحد؟ من؟ قم، تعال يا محمد، تعال تفضل، قم هنا، تفضل. أنا أسئلة الكتاب إن أجبت بدقة عني فقد فهمت الموضوع، إن لم تجب عني فعليك إعادة القراءة. فمن أنا؟ مرة ثانية. أنا أسئلة الكتاب إن أجبت بدقة عني فقد فهمت الموضوع، إن لم تجب عني فعليك إعادة القراءة. فمن أنا؟ لحظة يا شباب، بيقول لك أنا أسئلة الكتاب إن أجبت علي بدقة فقد فهمت الموضوع، وإن لم تجب فعليك إعادة القراءة مرة ثانية. ما هو السؤال الذي يجب أن يطرح هنا؟ وهذه هي مواصفاته. أريد أن أستمع إلى واحد منكم. ها تفضل. هل أنا أجيب على جميع المعلومات؟ هل أجبت عن جميع المادة بطريقة أخرى؟ كلامك فيه شيء من الصواب. فيه ها؟ هل أجبت على جميع المعلومات؟ على جميع الأسئلة؟ أحسنت، مرة ثانية. هل أجبت على جميع الأسئلة؟ طبعا هو بيسأل نفسه يا ولدي، القارئ بيسأل نفسه، وماذا يقول؟ هل أجبت؟ مرة ثانية. هل أجبت على جميع الأسئلة؟ هل أجبت عن جميع الأسئلة؟ إذا ما هو السؤال الثاني؟ أريد أستمع منك. هل أجبت عن جميع الأسئلة؟ أحسنت، بارك الله فيك. الولد هذا ما سمعنا اليوم. هل أجبت أنت تسأل نفسك، إذا يجب أن تكون التاء مضمومة هنا لأنك أنت تتكلم عن نفسك. تمام؟ هل أجبت عن جميع الأسئلة؟ أريد واحد من هذه المجموعة يتكلم. تفضل أنت يا ولدي. هل أجبت عن جميع الأسئلة؟ هذا السؤال كم؟ السؤال الثاني. هذا السؤال الثاني، تفضل قل. هل أجبت عن جميع الأسئلة؟ أحسنت، إذا ما هو السؤال الثاني؟ هل أجبت على جميع الأسئلة؟ أحسنتم، إذا ما هو السؤال الأول؟ إذا ما هو السؤال الأول الذي قاله زميلك؟ تفضل يا محمد جيز، تفضل. ما هو السؤال الأول؟ أن أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات. أحسنت، ما هو السؤال الأول يا ولدي؟ أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات. والسؤال الثاني؟ هل أجبت عن أريد واحد من هذه المجموعة. تفضل. هل أجبت عن جميع الأسئلة؟ أحسنت، بارك الله فيك. واحد من هذه المجموعة. أحسنت، السؤال الثاني. واحد من هذه المجموعة. مرة ثانية. أحسنت، ممتاز. إذا هذا هو السؤال الأول الذي يقرأه القارئ، واحد يمليه عليه. أريد واحد من المجموعة هذه يملي عليه هذا السؤال. إذا ما هو السؤال الثاني يا شباب؟ هل أجبت؟ أنت تسأل نفسك هل أجبت عن جميع الأسئلة؟ أنت كإنسان قارئ إن كنت قد أجبت، هذا معناه معناه إن أنت إيه؟ فهمت؟ طب وإن كنت لم تجب، أنت بحاجة إلى ماذا بعد ذلك؟
لحظة لو نجي إجابة الجماعية الحاجة إيه بعد ذلك؟ إعادة إيه؟ إعادة القراءة مرة ثانية. إذا معناها يا شباب القارئ إذا لم يستطع الإجابة عن الأسئلة الموجودة في الكتاب أو الأسئلة التي طرحها هو على نفسه فهو بحاجة إلى ماذا؟ إعادة القراءة مرة ثانية. ولو تذكرون إن هذه خطوة من خطوات الإيه؟ القراءة المركزة، أن تعيد الإيه؟ القراءة. طيب هذا بالنسبة للسؤال الثاني. نريد الآن أن ننطلق إلى المجموعة الثالثة. أين هي؟ المجموعة الثالثة. المجموعة الثالثة الآن سيقوم أحدهم بعرض مواصفات السؤال الثالث. من اخترتم؟ تفضل. تعالوا تفضل. قم قف هنا. اعرض على زملائك. تفضل. الجميع يستمع. أنا أجعلك تشك في صحة إجابتك، أجعلك تعود التأكد من صحة إجابتك، أدفعك في المقارنة بين إجابتك وإجابة زملائك بدون الإجابة علي فإنك لست واثقا من فهم الموضوع. من فهم الموضوع. لو سمحت أعد هذه المواصفات مرة ثانية لكن بصوت مرتفع شوي. أنا أجعلك تشك في صحة إجابتك، أجعلك تعود للتأكد من صحة إجابتك، أدفعك للمقارنة بين إجابتك وإجابات زملائك بدون الإجابة علي فأنت لست واثقا من فهم الموضوع. فمن أنا؟ لحظة. من أنا؟ أريد أسمع المجموعة اللي نستمع. أبو الهداية. هل الإجابات صحيحة؟ أحسنت يا أبا الهداية. أبو الهداية الآن يقول لكم السؤال هو هل الإجابات صحيحة؟ إحنا في البداية أجبنا عن الأسئلة صح؟ طب هل إجاباتك هذه إجابات صحيحة أم خاطئة؟ إذا كانت صحيحة فأنت أصبت، وإن كانت غير صحيحة فأنت إيه؟ لم تفهم بعد. هو زميلكم يقول في المواصفات يقول بدون الإجابة علي فأنت لست واثقا من فهم الموضوع. لأنك لو أنك فاهم الموضوع ستقول أن الإجابات صحيحة صح؟ إذن هل الإجابات صحيحة؟ إذن ما هو السؤال الثالث يا شباب؟ ما هو السؤال الثالث؟ ها؟ هل اقرأوا؟ الإجابة صحيحة. السؤال الثالث ما هو يا شباب؟ ها؟ السؤال الثالث؟ السؤال الثالث؟ السؤال الثالث؟ الإجابات صحيحة. المجموعة هذه من نسمعها. السؤال الثالث؟ المجموعة هذه؟ إذا ما هو السؤال الأول؟ ما هو السؤال الأول؟ هل أنا بحاجة إلى مزيد من لحظة اسمعوا زميلكم. هل أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات؟ تفضل يا ولدي. ما هو السؤال الأول؟ هل أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات؟ ما هو السؤال الثاني؟ لا. لا هكذا. تفضل يا ولدي. بارك الله فيك. هل أجبت عن جميع الأسئلة؟ هل أجبت أو هل أجبت لو إنك بتسأل نفسك يعني عن جميع الأسئلة؟ السؤال الثالث هل الإجابات صحيحة؟ أمليه علي. ها تفضل تفضل يا ولدي. السؤال الثالث هل الإجابات صحيحة؟ هذا هو السؤال. إذن ما زلنا الآن في عنوان الدرس. ما هو شرح عنوان الدرس؟ ما بعد السؤال الأول هل أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات؟ السؤال الثاني السؤال الثالث تمام. طيب إذن المتحدث الآن أو القارئ الآن يسأل نفسه عدة أسئلة بعد القراءة ليتأكد من أنه قد إيه؟ قد استفاد أو قد فهم الموضوع. نأتي بعد ذلك إلى السؤال الرابع. والسؤال الرابع الذي يجب أن يسأله القارئ لنفسه أيضا له مواصفات. فما مواصفات السؤال الرابع ومع المجموعة الرابعة؟ أين هي المجموعة الرابعة؟ هل اخترتم من يتحدث باسمكم؟ اخترتم؟ من هو؟ تفضل. تفضل. علي سأقرأ المواصفات ثم بعد ذلك نبين من هذا السؤال. أنا الملخص ارفع الجيد. صوتك. أنا الملخص الجيد أحتوي على الأفكار الرئيسية للموضوع. نقول الرئيسة. الرئيسة للموضوع يجب أن يكون مكتوبا ليحقق الهدف. إن نفذتني بدقة ونظام فسأكون عونا لك على الفهم. من وسائل تنظيمي السؤال والجواب الجداول والرسوم. فمن أنا؟ لحظة.
مرة ثانية. كل رقم واحد تحتوي على الأفكار الرئيسة للموضوع. لحظة. بيقول أنه يحتوي على الأفكار الرئيسة للموضوع. ما هو الشيء اللي يحتوي على الأفكار الرئيسة للموضوع؟ ما هو الشيء هذا؟ ملخص. أحسنت، الملخص. ثم ماذا؟ يجب أن يكون مكتوبا ليحقق الهدف. إذا أردت أن تحقق الهدف من الملخص لابد أن يكون جيد ومنظم. وإيه كمان؟ مكتوب. واحد قال لك أنا لخصت في ذهني، يصلح هذا؟ لا يصلح. لأنه سينتهي بعد قليل. إذا لابد أن يكون الملخص مكتوب. ثم بعد ذلك يا ولدي ماذا؟ نفذتني بدقة ونظام فسأكون عونا لك على الفهم. إن نفذت الملخص بدقة ونظام فسيكون عونا لك على الفهم. كيف ننظم الملخص هذا؟ هناك وسائل تنظيم الملخص عن طريق اذكر الطرق. مسائل تنظيمي، السؤال والجواب. لحظة، تفعل سؤال وجواب. ثانيا الجداول والرسوم. ممكن أفعل جداول، أشكال، شجرة الذاكرة، إلى غير ذلك من الأشياء التي سنعرفها. ثم يعني آخر نقطة بيقول من أنا. إذا ما هو السؤال الذي مواصفاته هذه هي المواصفات التي قرأها زميلكم؟ صح. طيب أستمع إلى هذا المجموع. واحد فقط، تفضل يا ولدي. الملخص جيد ومنظم. شوف، هل الملخص جيد ومنظم؟ هذا هو السؤال. انظر، اقرأ يا ابني. إذا هذا السؤال رقم كم؟ السؤال كم؟ السؤال هذا. تفضل يا ولدي ادخل. الملخص جيد ومنظم. هذا هو السؤال. الملخص جيد ومنظم. هذا هو السؤال الرابع. الملخص جيد ومنظم. هذا هو السؤال الكم؟ الملخص جيد ومنظم. إذا نحن وصلنا إلى السؤال الكم الآن. إذا أسئلة ما قبل القراءة. السؤال الأول يا شباب ما هو؟ أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات. السؤال الثاني؟ السؤال الرابع؟ الآن أريد واحد يملي علي السؤال الرابع. السؤال واحد فقط لم يتكلم قبل ذلك. تفضل أنت. هل الملخص جيد ومنظم؟ هل الملخص جيد ومنظم؟ وقلت لكم لكي يكون الملخص جيد ومنظم لابد أن يكون في الذهن ولا يكون إيه؟ لكي يكون الملخص جيد ومنظم لابد أن يكون مكتوبا. لابد أن يكون يا شباب مكتوبا. أو عن طريق إيه يا ولدي؟ أنت يا ولدي يكون على صورة إيه؟ لا يعني استخدمه كده كلام ولا له صورة معينة. الأسئلة والإجابات. أسئلة والإجابات نقطة واحدة فيه. تسليم؟ جداول ورسوم. أعمله على شكل جداول. ممكن أعمل إيه عشان ننظم الملخص؟ أسئلة والإجابات. إيه كمان؟ جداول ورسوم. أشكال وسائل التنظيم يا شباب. كلما كنت منظما كلما استفدت من المعلومات، كلما استفدت من القراءة. لذلك لابد أن تعد ملخص جيد ومنظم. نأتي بعد ذلك يا شباب إلى السؤال الخامس والأخير حول أسئلة ما بعد الإيه؟ حول أسئلة ما بعد القراءة. السؤال الخامس هذا يا شباب أيضا له مواصفات، وتقوم المجموعة الخامسة بتحديد واحد يتحدث باسمها حول مواصفات السؤال الخامس. من منكم؟ عبد الله. تفضل يا ابني، بارك الله فيك. تفضل يا عبد الله. عبد الله الآن سأقرأ المواصفات ومطلوب منكم أن تحددوا السؤال. تفضل يا ولد. أنا لا لو سمحتوا استمع إلى زميلك. الولد هناك، الولد استمع إلى زميلك. تفضل. أنا يجب أن تحدد موعدا لي قبل الاختبار. قد يكون موعدي ليلة الاختبار أو قبيل دخول الاختبار، وقد تكون لست بحاجة للإجابة علي إن كان الاختبار غدا. فمن أنا؟ كلام جميل. مرة ثانية واقرأ واحدة. أنا يجب أن تحدد موعدا لي قبل الاختبار. يجب أن تحدد موعدا لي قبل الاختبار. اثنين. قد يكون موعدي ليلة الاختبار. قد يكون الموعد ليلة الاختبار لأنه بيذاكر قبل الاختبار فقط. ثلاثة. أو قبيل دخول الاختبار. أربعة. وقد تكون لست بحاجة للإجابة علي إن كان الاختبار غدا. إذا كان الاختبار غدا فهذا آخر شيء. إذا ما هو السؤال الخامس
والأخير الذي يجب أن يطرح وهو من أسئلة ما بعد القراءة. أريد واحد المجموعة هذه، أنت يا ولد كن معنا يدي. المجموعة هذه ما هو السؤال؟ تفضل. متى سيكون وقت المراجعة لاحقا؟ يا سلام، كلام رائع وجميل. السؤال ما هو؟ متى موعد المراجعة؟ هذا هو السؤال يا شباب، هذا هو السؤال، هذا هو السؤال. انظر، اقرأ. متى موعد المراجعة؟ واحد فقط من هذه أنت يا ولد، اقرأ. متى موعد المراجعة؟ أبا الهداية. متى موعد المراجعة؟ أحسن. يا ولد سؤال. متى موعد المراجعة؟ المجموعة هذه. تفضل أنت. متى موعد المراجعة؟ متى موعد متى موعد المراجعة؟ المجموعة هذه أريد زيادة. متى موعد المراجعة؟ متى موعد عبد المراجعة؟ العزيز. متى موعد المراجعة؟ متى موعد المراجعة؟ إذا ما هو السؤال الخامس يا شباب؟ متى موعد المراجعة؟ أنت قرأت واستوعبت وفهمت وراجعت، إذا لابد أن تسأل نفسك هذا السؤال. إذا السؤال الخامس من أسئلة ما بعد القراءة ما هو يا شباب؟ متى موعد المراجعة؟ متى سأكتبه؟ متى موعد المراجعة؟ أرجو أن تنتبهوا، أرجو أن تنتبهوا يا شباب. إذا أنا الآن هذا هو السؤال. الولد هو بيتكلم لنا عن المصدر، بيقول إيه؟ يجب أن تحدد موعدا لي قبل الاختبار. أنت تذاكر طوال العام، تذاكر قبل الاختبار بشهر، إذا لابد أن تراجع هذا الدرس قبل الاختبار بكذا، تحدد موعد. طيب قد يكون موعدي ليلة الاختبار، يعني كنت تقرأ ليلة الاختبار فقط. قد يكون الموعد قبل الدخول فقط مباشرة، لكن استمعوا إلى السطر الأخير هذا. وقد تكون لست بحاجة للإجابة عليه إن كان الاختبار غدا. وضح النقطة. ولقد تكون لست بحاجة للإجابة عليه إن كان الاختبار غدا. أنا بذاكر في الليل والاختبار غدا، هل محتاج أحد موعد المراجعة؟ لا، ليس هناك وقت الآن، صح؟ ولكن قد تكون لست بحاجة للإجابة عليه إن كان الاختبار غدا. إذا ما هو السؤال الخامس؟ إذا أسئلة ما بعد القراءة كم؟ 5. ما هي السؤال الأول؟ لا، أريد كل مجموعة تختار سؤال. هنبدأ بالعكس. المجموعة اللي كان عندها السؤال الأول سنتركها الآن، نعود إلى المجموعة الأخيرة. واحد فقط يقرأ هذا السؤال. هل أنا بحاجة إلى مزيد من المعلومات؟ أحسنت يا ولدي. السؤال الثاني، هل المجموعة الرابعة؟ تفضل. هل أجبت عن جميع الأسئلة؟ أحسنت. المجموعة الثالثة، تفضل. هل الإجابات صحيحة؟ المجموعة هذه، هل الملخص جيد ومنظم؟ هل الملخص جيد ومنظم؟ المجموعة الأولى. متى موعد المراجعة؟ إذا أسئلة ما بعد القراءة كم يا شباب؟ 5. القراءة عمل بصري أم ذهني؟ بصري. هل هناك أسئلة قبل القراءة؟ نعم. هل هناك أسئلة بعد القراءة؟ نعم. ما خطوات القراءة؟ خطوات القراءة 5. اللي هنختم بها الآن اختبار الدرس. خطوات القراءة كم؟ 5. 1. سن استطلع. 2. اقرأ. استطلع العلوم بسرعة. بعدين اقرأ. 3. اسأل. مش واحد فين؟ ولد اسأل. انت قرأت، اسأل نفسك. يبقى هذه رقم 3. 4. أجب على الأسئلة. 5. راجع. بهذه الخطوات ال5 نكون قد قرأنا قراءة متعمقة. أنتم طلاب مبدعون إن شاء الله تعالى لكم مستقبل. وبارك الله فيكم، وصلي اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.